غادي نعطيه ثمن في داكشي اللي بغى يبيع، ويا ما قبلوش راه غادي نرجع بيديا خاويه. En tout cas, merci, prenez soin de vous. Toi aussi. Merci, au revoir. معاه في الاخير حتى خديتهم عليه ب 10 اورو الوحده. هاد الشرابه ساويه في ال magasin 60 اورو، وهاد العلافه حتى هي. عرفتي شنو هي؟ كنت على بونت غادي نشريهم جداد من عند ال magasin vert ب 120 اورو. الحمد لله صبرت ولقيتهم d'occasion وخديتهم بالثمن اللي بغيت انايا، والله العظيم ça fait plaisir. انت شحال كان طالب فيهم؟ 25 اورو الوحده، وكاتب à discuter، يعني بغات تعني بالمغربيه تقدر تشطر معايا. ما كنتشطرش بها par téléphone ولا من l'annonce، ما كنتشطرش انا، خصني نمشي عند الانسان نشوفوه هذا نهضر معاه، وفي نفس الوقت شفتو بلا ما كانش محتاج اليوم، راه كان مستوكيهم غير على برا وما بقاش عنده الدجاج، donc هو السيد اصلا هادو بقاو عنده غير تماك. حتى وصلت عنده عاد باش قلت لي ديك الساعه: ودي انا راني غادي ن proposer عليك 10 اورو الواحد، راه هذا هو المقدور اللي غادي نقدر نخلصو انا على هاد المسائل هادو déjà اللي هما d'occasion. راه غير proposition ديالي، راه ماشي manque de respect، يعني راه ماشي باش نقلل عليك الاحترام ولا باش نقص من القيمة ديالهم. قلت لي جيت حتى لعندك باش درت لك هاد la proposition، عطيتك هاد الثمن، وانا راني واخد ال risque، ضارب تبارك الله يعني 15 دقيقة ديال الطريق. راه ما كنت غادي نتعدى لي ديك 20 اورو، ولا كان ما قبلاش كنت غادي نضرب demi-tour ونرجع بحالاتي. صافي بقينا كنهضروا على الدجاج، وريتو الدجاجات ديالي وريتو الفرارج وداك الشيء، والله العظيم ودينا كنهضروا كنتبادلوا التجارب، وديك الساعة هو يقول لي: allez allez، prenez-les، prenez-les. غادي نضربوا لهم شي nettoyage فاعل تارك تبارك الله. المهم هو راه حبس الدجاج دابا شي 6 شهور، ادخل ليه غير ثعلب وراه ليا في الكاميرا، عرفتي خلى ليه غير الفروج. الكاوتشو مهم، هو اللي كيحبس الماء. زوين وهو انه راه عالي على الارض، في نفس الوقت هذه على حسب الاحتياج ديال الدجاج تبقى تعمر غير مرة في ال4 ايام في ال5 ايام. دجيجات البارح عطيناهم ديك الخلطة اللي تشارك معايا واحد من المتتبعين في التعليقات. يلا غادي نشوفوا واش بصح هذيك الخلطة تكون عطاتهم البيض اكثر من داك العلف اللي كنعطيهم انا، وفي نفس الوقت تسخنهم. يعني غير هذه الخلطة البسيطة تعطينا بيض اكثر من علف خاص للبياضات. كيف كيقولوا الفرنسيين: il faut voir pour y croire. غتعني بالعربية حتى نشوف بعيني عاد باش غادي نتيق. ها النحل، شنو بان لكم نديروا شوية ديال الخلايا ديال النحل؟ بسم الله. السلام عليكم، السلام عليكم، ها السلام عليكم. هانت العلافات خاويين كيف كتشوف، هادو غادي نخليهم غير الفلانس. المهم ها الجميلة خاوية كيف كنشوفوا، وهذه حتى هي كيف كتشوف خاويه، يعني كلاو كلشي، كلاو كاع هذيك الخلطة اللي درنا لهم في الجميلة البارح. اجي غادي نمشيو directement لبلاصه البيض. هانت ثلاثة البيضات صافي تبارك الله. ولكن بالنسبة لل rendement فاميليا، minimum minimum كيكونوا عندي ستة سبعة البيضات minimum. يعني يا فاميليا بالنسبة لديك الخلطة اللي درناها البارح ديال الحلبة مع الاخر، راه ما نعاودهاش انا كاع بتاتا، يعني ما نبدلش لهم هذا العلف اللي تبارك الله كامل ومتكامل وباين، يعني كيف كتشوفوا varié فيه جميع الانواع ديال الحبوب اللي كتعطيهم تغذية متكامله. كيف قلت لك يا فاميليا، كون كانت vraiment هاد الوصفة هذه اللي قالوا ديال الشعير مع الحلبة ولا هذا، اكو راه خدموا بها les professionnels فاميليا، اكو راه خدموا بها دوك les élevages الكبار، يطيح عليهم العلف غير بارخص الثمن ويكون عندهم بيض كثير، يعني غادي تكون عندهم مردوديه اكثر. المهم بكل احترام، يعني avec tout mon respect، انا راني ما كيعجبنيش نتجادل ولا هذا، غير ما تسناش مني على انني نسرح راسي ونسرح الناس معايا. ومني كنشارك معكم فاميليا راه كنشارك تجربه اللي هي organique، يعني تجربه اللي هي حقيقيه، وكنوريها لك فاميليا صوت وصوره باش انت تكتسب منها.